اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين وبصحه وسعاده بمناسبه عيد الفطر ان شاء الله. هنعمل البسكويت التحفه اللي قدامكم ده باسهل طريقه ومكونات مظبوطه ومضمونه ان شاء الله. ده بسكوت الكيس. انا جبت كده كيلو و300 جرام من الزبده، وهحط عليهم كيلو و300 جرام برضو من السكر، و15 بيضه، ومعلقة كبيرة من الفانيليا، معلقة كبيرة من النشادر، وحوالي معلقتين من لبن البودرة. هننزل كده بالزبدة في العجان، هنحط عليه السكر ونضربه لما يبقى كريمي. وفي كمان كوباية ونص من الزيت، بس زيت يكون نضيف زي ما انتوا شايفين اهو. انا حطيت كوباية ونص من الزيت، بس الزيت يكون نضيف وما يكونش ليه ريحة ولا اي حاجة، من نوع نضيف يعني. هنضربه كده لما يبقى كريمي خالص، يبقى عامل زي الكريم شانتيه. وبعد كده هننزل بالبيض، بيضة بيضة كده لغاية ما نخلص كمية البيض كلها. كل ما تضربي بيضة وتختفي معاكي في الزبدة، تنزلي بكمية بيض تاني بالشكل ده كده. انا طبعا الخليط عالي عن العجان، فهنقل في حاجة اوسع بحيث ان انا ابقى واخده راحتي في الضرب، لان هو لسه عايز يتضرب شويه. بالشكل ده هنزل كده بالفانيليا. لازم يا جماعه البسكوت بالذات الزبده بتاعته تضربيها كويس. طب انا ما عنديش مضرب بيض ولا عجان، هتجيبي حاجه كبيره كده، طبق كبير، وهتفضلي تدعكي في الزبده والسكر مع بعض بكف ايدك كده في حاجه واسعه زي كده، لغايه برضك ما تفتحها وتبقى معاكي كريميه بالظبط. لحد ما تبقى معاكي كريمية كده، وتنزلي برضو بالبيض واحدة واحدة. احنا هننزل برضو، انا وسعت على نفسي وجبت كده حاجة واسعة وبقيت اضرب فيها. هنفضل بقى نضرب لحد ما كمية البيض كلها تخلص معانا. وهنضرب برضو عشان انت هتحس ان الزبدة فصلت شوية كده. فهنزل بقى، هجيب كوباية ونص من الحليب. احنا قلنا دول 3 كيلو دقيق، يعني كل كيلو ليه نص كوباية لو هتعملي بالكيلو. وانا هكتب لكم ان شاء الله مقادير الكيلو في صندوق الوصف. هننزل كده بالحليب شوية شوية، يعني كل ما تحطي شوية تضربي لغاية اما ما تختفي معاكي في الزبدة بالشكل ده، لغاية ما تخلصي معاكي الكمية كلها. اهم حاجة في نواعم العيد يا جماعة، لازم لو هتضرب بالعجان او بالمضرب لازم تضربيها كويس جدا. هي دي اللي بتديك النتيجة المظبوطة. والمكون بقى بتاع المحلات او الفران بتاعت الحلواني، اللي هي قصنص الحليب. قصنص الحليب ده بيدي طعم وهشاشة للبسكوتة رهيبة يا جماعة، بيبقى جميل جدا. والريحة الخطيرة، يعني انت كل لما تعملي بسكوت تقول لا ناقص حاجة، بالذات بتاع المحلات. هو السر في قصنص الحليب ده، وكمان في اللبن البودرة. احنا طبعا هنضرب كده كويس. خلصنا كده ضرب بالخلاط، هننزل بقى بالدقيق. انا نزلت بشوية، وبعد كده هنزل ببقية الدقيق. هنزل بقى بكيس البيكنج باودر، كيس واحد على 3 كيلو، وباللبن البودرة. هنقلب يا جماعة، هنلم العجين بس مش هنعجن. انت مش بتعجني، انت بتلمي العجين بطراطيف صوابعك كده زي ما انت شايفة، عشان ما يبقاش فيه عرق. نزلنا ببقية الدقيق اهو. ده بسكوت الكيس يا جماعة، احنا عملناه السنة اللي فاتت. عملنا عملناه بالمكنة،
عملناه بالمكنة وعملناه بالكيس. السنة دي ان شاء الله هيبقى كله بالكيس بس. اللي عايز يعمله بالمكنة طيب ما عندوش كيس، هتزودي ربع كيلو تاني او 300 جرام من الدقيق على العجينة كده، على العجين كده زي ما انت شايفاه ده كده عجينة الكيس. ما بتعرفيش تعملي بالكيس، ما عندكيش كيس، هتزودي 300 جرام كمان. شايفة العجينة نازلة ازاي؟ جميلة والله يا جماعة، جميلة. ولا الرسمة بتاعتها بتروح ولا بتسيح ولا اي حاجة. انت عشان تعرفي عجينتك مظبوطة لازم تعملي اختبار الاول، بس لكام بسكوتة كده الاول في الفرن. لو لقيتيها ما فرشتش معاك ورسمتها مظبوطة كده العجينة بتاعتك مظبوطة 100%. لو فرشت معاكي يبقى حطي معلقتين دقيق كمان، يبقى حطي شوية دقيق كمان، معلقتين 3 كده. حطي واحدة واحدة، ما تكتريش دقيق عشان ما ينشفش معاكي. زي ما انت شايفة كده العجينة حلوة وسلسة ونازلة جميلة بالشكل ده. انا طبعا عملت اختبار للعجينة الاول. بعد ما خلصنا كده بنسوي بقى التسوية على كام؟ على 180 يا جماعة، لمدة 30 دقيقة. يعني من 25 ل30 دقيقة يطلع لك بالجمال والحلاوة دي. شايفة هش جدا وجميل وتحفة وأحلى من بتاع المحلات 1000 مرة. وكل سنة وانتوا طيبين وبالهنا والشفا، واعملوا لولادكم وفرحوهم في البيت. شايفين الجمال والحلاوة؟ كل سنة وانتوا طيبين.